Hi everyone, welcome to Medicine with Ali's again. راح نتكلم عن section 2 في section 2 of anti-inflammatory medications. Okay. هنتكلم mainly عن prostaglandins. Okay. ومتى أنا ممكن أستخدم هذه prostaglandins clinically وإيش أهميتها أساسا clinically. ولكن قبل ما أبدأ I wanted to keep in mind in the previous video تكلمنا عن إنه الانسيدز هم واحد من الانتي انفلاماتوري ايجنتس اللي ممكن استخدمهم في الانفلاميشن. اوكي راح نتكلم عن الانسيدز in the future videos، لكن in this video I want to just to keep in mind انه الانسيدز تشتغل هنا. يعني ايش؟ يعني تعمل inhibition الى الكوكس باثواي، وبالتالي تقلل البروستاجلاندينز وتقلل الثرومبوكسين A2. وياي شلون؟ بانها تعمل inhibition الى الكوكس انزيم cyclooxygenase. وياي this is the most important information اللي حنبدا فيها اللي you must keep in mind. Okay. طيب البروستاجلاندينز عندنا GI prostaglandins، عندنا renal prostaglandins، وعندنا ايش كمان؟ uterine prostaglandins، وعندنا ايش؟ عندنا البي دي اي patent ductus arteriosus prostaglandin. اوكي right now ممكن ما تعرفوا ايش هو البي دي اي، حتكلم عنه بعدين، لكن just keep this in mind انه عندنا انواع كثيره من البروستاجلاندينز، حنتكلم عن اهميه كل واحده منهم. الجي اي بروستاجلاندين بتعمل mucosal protection. يعني ايش mucosal protection؟ يعني تحمي جي اي ميوكوزا من التقرح، especially الستومك. لو هذه هي الستومك، اوكي الستومك فيها mucosal lining. اوكي فيها mucosal lining. هذه mucosal lining is protected by the GI prostaglandins. شلون؟ هذول الجي اي prostaglandins والله حيزيدوا ايش؟ حيزيدوا البلاد فلو الى مين؟ الى الجي اي ميوكوزا، الى الستومك ميوكوزا، وبالتالي يحصل عندي ايش؟ يحصل عندي less chance انه ممكن يصير عندي ulcers. لما انا ازيد البلاد فلو الى الميوكوزا حتقلل chance انه انا ممكن يحصل عندي ايش؟ تقرحات اللي هو ulcerations. وياي ليه بقى؟ ليه؟ لانه البلاد contains nutrients, contains a lot of things that protect the mucosa from ulcerations. Okay. So this is the function of the GI prostaglandins. طيب I want to كمان to keep in mind إنه الناس اللي تاخذ NSAIDs زي ما قلنا قبل شوية، الناس اللي تاخذ NSAID حيقل عندها البروستاجلاندينز، صح؟ لما يقل البروستاجلاندينز إيش اللي حيصير؟ حيصير عند البيشنت ulceration، تقرحات، وبالتالي بعض الأشخاص اللي ياخذوا NSAIDs ممكن يجيهم إيش؟ ممكن يجيهم gastric ulcer، والسبب إنه الانسيدز تعمل inhibition الى البروستاجلاندينز. وياي طيب renal prostaglandins. What is the function of the renal prostaglandins؟ لو قلنا هذا هو الافرنت arteriole، وهنا الجلوميرولس، صح؟ وهنا الافرنت arteriole. هذا efferent بالاي وهذا afferent arteriole. اوكي afferent وهنا efferent. اوكي طيب الرينال prostaglandins تيجي الى الافرنت ارتريول وتعمل له vasodilation. اوكي تعمل vasodilation الى الافرنت. guys this is very important, keep this in mind انه تعمل dilation الى الافرنت، لانه بعدين حنعمل فيديو كذا، فيديو سبيشال خاص بهذا الموضوع. ليه ليش مهم هذا كلينيكلي اساسا، وايش علاقته بالايس انهبيتورز، مجموعه من الادويه تستخدم في الهايبرتنشن. اوكي فkeep this in mind انه الرينال بروستاجلاندينز تحول الافرنت ارتريول الى ايش؟ الى dilated afferent arteriole، تزيد الدايمتر، ولما الدايمتر يزيد الرينال بلاد فلو حيزيد كمان، وطيب ليش هذا كمان يعني كويس؟ ليه الكويس هذا الافكت؟ لانه kidneys love blood. healthy kidney loves water and loves blood. وياي فلما يزيد الرينال بلاد فلو this is good، لكن لما يقل الرينال بلاد فلو، يقل very severely و very dramatically، يحصل عند البيشنت حاجه اسمها AKI، صح؟ اللي هو acute kidney injury، اللي هو قبل كانوا يسموها acute renal failure، اللي هو الفشل الكلوي الحاد. وياي احد اسباب هذا الفشل الكلوي هو ايش؟ هو severe dehydration و severe hypovolemia، يعني الرينال بلاد فلو يقل مره، يقل very dramatically. وياي فkidneys love to be perfused. Renal perfusion is very important. One of the factors that contribute to the good renal perfusion هي البروستاجلاندينز. شلون؟ تعمل vasodilation إلى الافرنت arteriole. Okay؟ إلى الافرنت arteriole. This is very important.
طيب عندنا حاجه كمان اسمها يوتراين بروستاجلاندينز. اليوتراين بروستاجلاندينز تعمل ايه؟ يوتراين بروستاجلاندينز تعمل ايه بقى؟ بروستاجلاندينز تعمل ايه؟ تعمل uterine contractions. uterine contractions. طيب هذه uterine contractions بتعمل لي ايه؟ بتعمل حاجة اسمها primary dysmenorrhea in females. primary dysmenorrhea. Do you know what's primary dysmenorrhea, guys? Primary dysmenorrhea يعني pain during the period that is not secondary to another pathology. وياي؟ فهذا primary dysmenorrhea. أحد الأشياء اللي تعمل البين هذه during the period هو increase in the prostaglandins. عشان كذا some of the females يعملوا ايش بقى؟ ياخذوا NSAIDs. صح؟ ياخذوا NSAIDs. ليه بقى؟ لأنه الانسايدز حتقلل بروستاجلاندينز. صح؟ حكينا هنا إنه الانسايدز تعمل انهبيشن للكوكس فتقلل البروستاجلاندينز. لما تقلل البروستاجلاندينز اللي أساسا هذه البروستاجلاندينز كانت عاملة لي كونتراكشن والكونتراكشن عمل لي برايمري ديسمينوريا، فأنا أعطي البيشنت انسايدز عشان أقلل البروستاجلاندينز، أعمل انهبيشن للكونتراكشن، أشيل البرايمري ديسمينوريا. وياي؟ أوكي. طيب في حاجة كمان اسمها إيش؟ BDA بروستاجلاندينز. في جايز قبل ما نعرف ايش وظيفة هذه البروستاجلاندينز لازم نعرف what is BDA. صح؟ لو قلنا انه هذا البالمونري artery وهذا البالمونري artery وهنا الأورطة، هذا الأورطة، اوكي، وهنا اللنجز. طيب during intrauterine life في حياة الجنين داخل الرحم ايش اللي يصير؟ اللنجز ما تشتغل. lungs are not working. Why the lungs are not working؟ لأنه lungs يعني lungs needs air, you know. You cannot breathe inside the uterus. فإيش اللي يحصل؟ lungs are not working. طيب بما أن lungs are not working، الأكسجين في دم الجنين جاي من فين؟ الأكسجين في دم الفيتس جاي من عند المذر، أوكي؟ طيب إذا الأكسجين جاي من عند المذر فإذا حيروح في الفينس سيستم وبعدين بيروح على البلمونري artery. طيب هل أوديه إلى اللنجز؟ لا. أوديه وين؟ أوديه through the ductus arteriosus إلى systemic circulation. صح؟ من البلمونري artery، هذا pulmonary artery وهذا هنا الأورطة. أودي البلد من خلال البلمونري artery الأكسجينيتد بلد إلى الأورطة، والأورطة يوزع على باقي الجسم. أوكي؟ الأورطة يوزع على باقي الجسم. إيش اللي عمل لي هذا؟ إيش المعبر اللي خلاني أروح من ال PA اللي هو البلمونري artery إلى الأورطة؟ هو الدكتس arteriosus اللي هو DA. ductus arteriosus. إذا what allows me إنه أنا أعمل shunting إلى البلاد من البلمونري artery إلى الأورطة هو الدكتس arteriosus. أوكي؟ الشيء اللي يحافظ على الدكتس arteriosus open هو البروستاجلاندينز. وياي؟ عشان كذا يقول لك in the third trimester of pregnancy في آخر أشهر الحمل يقول لك إيش؟ لا تعطي NSAIDs. do not give NSAIDs. Why؟ لأنه الانسيدز هذه ممكن إيش تعمل يا جماعة؟ ممكن تقفل الدكتس arteriosus. وياي؟ الانسيدز هذه حتروح تقفل الدكتس arteriosus. إزاي بقى؟ ما إحنا قلنا إنه البروستاجلاندينز بتخلي الدكتس arteriosus open. طيب إذا الانسيدز اللي أساسا هي تقلل البروستاجلاندينز، تمنع البروستاجلاندينز، حتعمل لي إيش؟ الانسيدز حتعمل لي إيش؟ حتقفل البروستاجلاندينز. أوكي؟ إذا البي دي اي بروستاجلاندينز تخلي البي دي اي اوبن. الانسايدز حيشيلوا البروستاجلاندينز وحيقفلوا البي دي اي. اوكي؟ عشان كذا لما تعطيهم في ثيرد ترايمستر، لان البيبي نيدز شلون الاكسجينيتد بلاد حيروح الى السيستميك سيركيوليشن if you close the BDA. you know what I mean؟ اللي هو البيتنت دكتس arteriosus. اوكي. طيب متى انا اعطي بروستاجلاندينز عشان اخلي الدكتس arteriosus هذا بيتنت اوبن؟ متى اخليه اوبن؟ في حاله من الحالات اسمها transposition of great vessels. هذه congenital heart disease. okay? congenital heart disease اسمها transposition of the great vessels. الخلاصة إنه الأورطة إنه ما في communication between systemic circulation و between the pulmonary circulation اللي هو venous circulation. وياي؟ فالبلاد الأكسجينيتد بلاد ما يروح إلى systemic circulation، فأنا أخلي الدكتس arteriosus مفتوح عشان يعمل لي shunting إلى البلاد. وياي؟ هذه الخلاصة باختصار. في الترانسبوشن اوف جريد فيزلز السيستميك سيركيوليشن ما تختلط مع الفينس سيركيوليشن خالص. البلد اللي هنا ما له علاقه بهنا،
ما يختلطوا مع بعض. وبالتالي انا ايش اللي ابغى اسوي؟ اخلي الاكسجينيتد بلاد يروح للسيستميك سيركيليشن. فكيف اخليه؟ اروح اعطي المذر اعطيها بروستاجلاندينز عشان تحافظ على الدكتس ارتريوسس، تخليه مفتوح، فالبلاد الاكسجينيتد بلاد يروح الى السيستميك سيركيليشن. اوكي. طيب في هذه الحاله انا اعطي بروستاجلاندين. اوكي. ففي certain situations you need to give BDA prostaglandins عشان تخلي البي دي اي open وياي. certain situations مش normal situation you don't give وياي. normal situation you don't keep the BDA open. normal situation خلاص يعني after birth you want to close the BDA. اوكي. طيب خلونا نروح نقرا نشوف ايش اللي في التكست. قلنا هنا انه general function of the prostaglandins بتعمل ايه؟ بتعمل dilation الى الافرنت arteriole. اوكي. الى الافرنت renal arteriole فتزيد الجي اف ار اللي هو renal blood flow. تعمل protection الى الجاستريك mucosa from ulcers. keep the ductus arteriosus open. عشان كذا الاندوميثاسين جايز، الاندوميثاسين اللي هو احد انواع الانسيد، اندوميثاسين هو انسيد، احد انواع الانسيد اسمه اندوميثاسين. هذا الاندوميثاسين هو الميديكيشن اللي يستخدم to close the BDA. okay to close the BDA. زي ما قلنا الانسيد closes the BDA، البروستاجلاندينز keep the BDA open. اوكي حلو. طيب البروستاجلاندينز تعمل يوتراين سموث مسل كونتراكشن، وبالتالي تعمل لي ايه؟ ممكن تعمل لي preterm labor وتعمل لي pain during the period. what is preterm labor guys؟ preterm labor. preterm labor باختصار انه الفيميل الحامل pregnant lady يجيها الليبر اللي هو الطلق قبل ميعاده. المفروض الطلق يجي في فتره معينه من 37 اسبوع الى من 37 اسبوع الى 42 اسبوع من الحمل، صح؟ المفروض هنا يجي الليبر. لو الليبر جاء قبل هذه الفتره نسميه preterm labor. احد الاشياء اللي ممكن تساهم في هذا البريترم ليبر هو زياده البروستاجلاندينز، صح؟ شلون بقى؟ زي ما قلنا البروستاجلاندينز تعمل uterine contraction يا جماعه. uterine contraction and contractions is one of the major things في الليبر. الفيميلز اللي يجيهم الليبر يجيهم contractions وياك، فالبروستاجلاندينز تساهم في البريترم ليبر you know. عشان كذا احنا نعمل something we don't give prostaglandins prior to labor. okay عشان لا يجي للفيميل ايش؟ لا يجيها ايش؟ preterm labor. be careful. Prostaglandins may cause preterm labor because they cause contraction of the uterus. طيب هنا في specific prostaglandins and their function والميديكيشن المهمين الميديكيشن المهمين clinically. طيب خلينا نبدأ بالبروستاجلاندين F2 alpha. Prostaglandin F2 alpha. هذا البروستاجلاندين F2 alpha يعمل uterine and bronchial smooth muscle contraction. okay and decrease the intraocular pressure. وياي. عشان كذا اللاتانوبروست اللي هو ايش؟ بروستاجلاندين F2 الفا. هذا سب تايب احد انواع البروستاجلاندينز اسمه بروستاجلاندين F2 الفا. اللاتانوبروست بقى اللاتانوبروست هو بروستاجلاندين F2 الفا انالوج. يعني ايش بروستاجلاندين F2 الفا انالوج؟ بروستاجلاندين F2 الفا انالوج يعني هو نفسه بس مصنعين مثله وياي. فاللاتانوبروست يشتغل كانه بروستاجلاندين F2 الفا وياي. same thing same action. هو اساسا مصنع لكن وياي مش naturally occurring. اوكي واضح جميل. فاللاتانوبروست يستخدم ايش؟ في الاوبن انجل جلوكوما وياي. ليه؟ لانه يقلل intraocular pressure. جايز في الجلوكوما ايش الجلوكوما جايز عشان نفهم الناس اللي في البيسك ييرز. what's الجلوكوما؟ الجلوكوما يحصل فيها increase in the intraocular pressure، صح؟ الضغط داخل العين يزيد وياي. احد الاشياء اللي تساهم في انه يقل هذا الضغط هو ايش؟ هو البروستاجلاندين F2 الفا. فانا اروح اعطي البروستاجلاندين F2 الفا، بس انا ما عندي بروستاجلاندين F2 الفا، ولكن عندي حاجه اسمها لاتانوبروست اللي هو بروستاجلاندين F2 الفا مصنع وياي. فاروح اعطي البيشنت لاتانوبروست اللي هو بروستاجلاندين F2 الفا وياي. فكيب ان مايند انه اللاتانوبروست يقلل الانترا اوكيولار بريشر فيستخدم في الاوبن انجل جلوكوما. اوكي. الكاربوبروست يعمل induction الى الابورشن. اوكي. why guys what's happening؟ احيانا يحصل عندي يعني تحصل في ناس certain people يعملوا abortion induction وياي. هم بيعملوا abortion they induce abortion. هم بيعملوا تسقيط وياي. ياخذوا ايش؟ ياخذوا كاربوبروست. ايش هو بقى هذا؟ هو كمان prostaglandin F2 alpha.
بروستاجلاندين F2 الفا هيعمل لي ايش؟ يعمل يوتيراين كونتراكشن، صح؟ يعمل يوتيراين كونتراكشن. الكونتراكشن هذه حتخلي البيبي يطلع وياي، فيحصل عندي ايش؟ ابورشن. طيب كمان الكاربوبروست ممكن يستخدم استخدام ثاني وهو ايش؟ بوست بارتم. جايز اللي ما يعرف يعني ايش بوست بارتم اتس فاين. بوست بارتم يعني بعد الولاده. some ladies بعد الولاده يجيهم ايش؟ يجيهم نزيف، يعني نزيف من اليوترس، يجيهم uterine bleed وياي، they bleed profusely. فايش نعطيهم كاربوبروست. احد الاشياء اللي ممكن تعطيها الكاربوبروست يعمل ايش؟ يعمل كونتراكشن الى اليوترس. واساسا لو هذا هو اليوترس، انه لو هذا هو اليوترس وهذا السيرفكس، هنا السيرفكس وهذا اليوترس، اليوترس خلينا نقول كذا، اوكي. الارتريز that supply the uterus تعبر هنا، تعبر كذا، اوكي، تعبر through the muscle of the uterus وياي. فانت لما تعمل contraction هنا، لما تعمل contraction حتعمل narrowing الى هذه الارتريز وبالتالي تقلل البليدنج وياي. جايز I will repeat الكاربوبروست ممكن ينعطى في البوست بارتم بليد عشان يوقف البليدنج، يوقف النزيف. شلون؟ الناس اللي الفيميلز اللي يجيهم بوست بارتم بليد اللي هو نزيف بعد الولاده، يجيهم بسبب هذه الارتريز تنزف هنا، طلع بلاد وبعدين يطلع من الفاجينا، اوكي. فايش اللي يحصل؟ اللي يحصل انه يو جيف كاربوبروست، الكاربوبروست بيعمل كونتراكشن هنا، الانقباضات اللي هنا حتعمل سكويزنج الى الارتريز وبالتالي تضيق الارتريز وبالتالي تعمل ايش؟ ليميتنج الى البليدنج. عرفنا ليش الكاربوبروست بينعطى في البوست بارتم بليد؟ لانه بيعمل كونتراكشن، uterine contraction and as I told you انه البروستاجلاندينز اساسا بتعمل uterine contraction. ولكن ليش هذا النوع بالذات؟ لانه هذا very specific to the uterus وياي، فيعمل uterine contraction. طيب نرجع الى التكست زي ما كان مكتوب هنا انه الكاربوبروست used to induce abortion and limit postpartum uterine bleed. اوكي جميل جدا. طيب Prostaglandin E1 keeps the ductus arteriosus open. Okay, Prostaglandin E1 keeps the ductus arteriosus open and protects the GI mucosa. Classic example عليها هو ايش؟ اللي keep the ductus arteriosus open هو البروستاديل يا جماعه keeps the ductus arteriosus open. ف when you want guys، سؤالي لكم، when you want to keep the ductus arteriosus open which prostaglandin you give البروستاديل ينعطى للناس اللي I want to keep the ductus arteriosus فيهم open مفتوح وياي. طيب الميزوبروستول بيحمي الجي اي ميوكوزا، بينعطى في الناس اللي ياخذوا انسيد. بس حاليا ما يعني we might not give misoprostol لانه في حاجه اسمها PPI proton pump inhibitor which are more powerful وياي. ولكن keep this in mind انه لانه ممكن يجيكم في الاكزامينيشن يسالوكم انه what prostaglandin or what are the medication that protect the GI mucosa. واحد من هذول الميديكيشن هم البروستاجلاندين اللي هو ميزوبروستول اوكي. والبروستاديل هذا you must keep in mind انه البروستاديل ينعطى to keep the BDA open. اوكي. another indication للبروستاديل هو ايش؟ هو erectile dysfunction. ليه؟ لأنه البروستاديل بيعملوا vasodilation إلى الpenile arteries. يعني لما أسألكم what prostaglandin or what medication that is prostaglandin analog بيعمل vasodilation إلى الpenile arteries هو إيش؟ حيكون البروستاديل. ف what prostaglandin ينعطى في erectile dysfunction؟ البروستاديل. أوكي. طيب في نمونك حلو جميل على انه البروستاجلاندين E1 keeps the BDA open. بروستاجلاندين E يساوي keep the BDA open، وبالتالي E وهنا في دبل E في keep، وبالتالي بروستاجلاندين E1 keeps BDA open. طيب ايش هم البروستاجلاندينز اللي keep الBDA open؟ هو بروستاجلاندين E1 و E2، وكمان عشان كذا كلمة keep فيها 2 E's E1 و E2. ولكن what is the main prostaglandin that keeps the BDA open؟ هو prostaglandin E1. okay, prostaglandin E1. اوكي جميل. طيب خلونا نتكلم عن thromboxane A2 because this is very important. thromboxane A2 جاي من أي pathway يا جماعة؟ من أي pathway very quickly؟ جاي من الكوكس pathway. thromboxane A2 لو نشوف هنا thromboxane A2 جاي من الكوكس pathway صح؟ طيب ايش وظيفة ترومبوكسين A2؟ ترومبوكسين A2 بيعمل ايش؟ platelet aggregation
وبالتالي انا اعطي البيشنت low dose aspirin to inhibit thromboxane A2 production، وبالتالي thus الاسبرين ينعطى في الكارديوفاسكولار ديسيزز. كلاسيك اكزامبل هو ايه يا جايز؟ الام اي، مايكارديال انفاركشن نعطيهم اسبرين صح؟ الانستيبل انجينا نعطيهم اسبرين. الناس اللي عندهم تي اي اي ترانزيانت اسكيميك اتاك، تي اي اي ترانزيانت اسكيميك اتاك اللي هو البيشنت يجي اعراض جلطه كذا لمده لا تزيد عن ساعه وبعدين تروح خلاص تختفي بشكل كامل، هذه حاجه اسمها تي اي اي. للتي اي اي بيشنت كمان نعطيهم لو دوز اسبرين، يو نو وات اي مين؟ تعطيهم اسبرين. فالاسبرين is the only NSAID. I want to keep this information in mind. Aspirin is the only NSAID that does not increase the cardiovascular risk. Aspirin is the only NSAID that does not increase the risk of cardiovascular event, cardiovascular diseases. Aspirin does not increase the risk of thrombosis. All NSAIDs increase the risk of thrombosis except aspirin. Aspirin أساساً ينعطى to decrease the risk of thrombosis. Yeah. So when I ask you what is the NSAID that does not increase the risk of thrombosis, your answer should be low dose aspirin. Low dose aspirin. يعني كم؟ يعني 81 ملغ إلى 300 ملغ. You don't need to know these doses right now. Okay. طيب prostacycline اللي هو كمان اسمه ايش؟ BGI2 اللي هو Prostaglandin E1. Prostacycline يشتغل عكس الاندوثينين. لو تفتكروا الاندوثينين حيعمل ايش؟ يعمل vasoconstriction ويعمل ايش كمان؟ يعمل platelet aggregation صح؟ البروستاسايكلين حيعمل ايش؟ inhibit platelet aggregation ويعمل vasodilation. Prostacycline guys, this is very important. Prostacycline يعمل inhibition إلى platelet aggregation ويعمل vasodilation. Okay. So oppose the function of endothelin. عشان كذا البروستاسايكلين analog اللي هو الإيبوبروستينول ينعطى في pulmonary hypertension. ليه؟ لأنه الإيبوبروستينول or prostacycline is very specific for pulmonary circulation. decreases the resistance in the pulmonary circulation فينعطى للناس اللي عندهم pulmonary hypertension. يعني ولكن حاليا ممكن البيشنت ينعطى بوزنتان اللي هو اندوثيلين انتاجونست وياي، وبالتالي انت يعني تتجنب اعطاء ايبوبروستينول وتعطي البيشنت بوزنتان. ليه بقى؟ لانه more powerful and يعني it is the one that is used in pulmonary hypertension right now or nowadays. Okay. إذا again عندنا prostaglandins have certain good functions. هذول prostaglandins you need to know هذول prostaglandins and their function. Okay. and medication اللي استخدمهم عشان يعني in certain situations زي في الام اي استخدم ايش؟ استخدم low dose aspirin وياي. ليه low dose aspirin؟ لانه I inhibit thromboxane A2 وبالتالي inhibit platelet aggregation وبالتالي اقلل احتماليه الجلطات. You know what I mean؟ فتعطي low dose aspirin. Anyhow خلونا نكمل. وصلنا إلى هنا إلى Prostaglandin E2 and Prostaglandin F2 alpha صح؟ أوكي. هذول two يعملوا primary dysmenorrhea. هذول two things Prostaglandin E2 Prostaglandin F2 alpha يعملوا primary dysmenorrhea. عشان كذا certain ladies بياخذوا الانسيد to abort this effect. عشان يروحوا الدysmenorrhea ياخذوا انسيد. شرحنا هذا الكلام قبل. طيب Prostaglandin E2 causes uterine smooth muscle contraction and cervical ripening. This is very important guys. Very important. Prostaglandin E2 يعمل cervical ripening. Okay. ايش الميديكيشن؟ داينوبروستون. ليه هذا very important؟ لانه داينوبروستون هو الميديكيشن اللي يستخدم في الاندكشن اوف ليبر عشان اعمل cervical ripening. ممكن يجيكم سؤال في الجاينيكولوجي بكره لما تروحوا الجاينيكولوجي روتيشن which one of the following medication يجيب لكم كيس سيناريو ان احنا نبغى نعمل induction of labor وانه cervix is not يعني so closed فابغى اعمل cervical ripening. فايش اعطي داينوبروستون هو اللي يعمل لي cervical ripening اللي هو Prostaglandin E2. ممكن ما يقول لك داينوبروستون يقول يحط لك البروستاجلاندينز ويقول لك which one of the following فهو Prostaglandin E2. okay Prostaglandin E2. okay and I told you انه patent arteriosum and prostaglandins to keep the BDA open give prostaglandins اللي هو Prostaglandin E1 البروستاديل و to close the BDA give indomethacin. okay في البري تيرم ليبر شرحنا البري تيرم ليبر قبل شويه. في البري تيرم ليبر
one of the medications اللي يعطيها في البريتيرم ليبر هو اندوميثاسين. اساسا هو الفيرست لاين ميديكيشن قبل الاسبوع 32. ليه قبل الاسبوع 32؟ كمان عشان البي دي اي. فاذا the first line medication في البريتيرم ليبر هو الاندوميثاسين. ليه؟ لانه الاندوميثاسين هو انسيد، صح؟ انسيد، وقلنا الانسيد حيقللوا ايش؟ البروستاجلاندينز، والبروستاجلاندينز هي احد اهم الاسباب اللي تساهم في البريتيرم ليبر، صح؟ لان لما يزيد بروستاجلاندين حيعملوا يوتراين كونتراكشن فيحصل لي بريتيرم ليبر. You know what I mean? فاذا الاندوميثاسين هو الفيرست لاين ميديكيشن. Can you imagine? It is the first line medication to delay preterm labor اذا كان الحمل في اقل من 32 اسبوع. اقل من 32 اسبوع. Okay. After this period you don't give indomethacin. Okay. Nice. Okay, we will have some quick review question. You can pause the video or answer this question وبعدها راح نجاوب على السؤال. سؤال يقول which one of the following medication is used to close the BDA? What do you think is the answer? You want to close the BDA. You give indomethacin. صح. اللي قالوا indomethacin is right. Why indomethacin? Because you will decrease the prostaglandins وياي وبالتالي you will close the BDA. لأن prostaglandin زي ما قلنا keep the BDA open. Prostaglandin E1 و E2 keep the BDA open. Remember keep E1 و E2. Mainly E1 اللي هو البروستاديل. Okay. السؤال الثاني which one of the following medications might be indicated in case of aspirin induced asthma? Okay. شرحنا هذا الموضوع متى؟ شرحنا هذا الموضوع in the previous video، صح؟ في البريفيوس فيديو شرحنا الاسبرين induced asthma. if you want you can watch it again. ولكن الجواب هو اللي قالوا مونتيلوكاست، صح؟ مونتيلوكاست. ليه بقى؟ ارجع للفيديو السابق و see why. Because يعني it will take a lot of time if I will re-explain it here. Why indomethacin is not given as tocolytic? Tocolytic guys يعني حاجة inhibit labor. Tocolytic يعني medication يعمل inhibition إلى الليبر preterm labor. وياي؟ فيقول لك ليش indomethacin is not given as tocolytic after the week 32? What do you think is the answer? Answer is 3. Labor may proceed after 32 weeks of gestation and indomethacin may cause early closure of the ductus arteriosus. Okay? Indomethacin may cause early closure of the ductus arteriosus والبيبي أساسا ممكن ينولد. Okay? Most أساسا preterm labors يعني proceed to labor within 1 week. يعني الولادة تتم within 1 week. Okay? ما علينا. Which one of the following medications inhibit PLA2 and COX-2? Which medication inhibit PLA2 and COX-2? شرحناها في الفيديو اللي قبل. If you remember, it is steroid. صح اللي قالوا steroid صح. steroid شغالة هنا guys يا جماعة في هذا الكاسكيد. حنشرح steroids in a separate video guys. Relax. حنشرح steroid in a separate video. ولكن I want you to keep in mind إنه steroids work when? Work هنا. inhibit ال PLA2 اللي هو phospholipase A2. Okay. وكمان work هنا. بيعملوا inhibition إلى مين؟ إلى COX-2. COX-2 اللي involved في مين؟ في الانفلاميشن شرحناه في الفيديو السابق. Okay. And this concludes the second video.